بسم الله الرحمن الرحيم. خاوتي، un petit message حبيت نلحقوا انصار اتحاد الحراش. كاين اللي فهم معنى كلام تاعي العام اللي فات، وكاين اللي فهمه بالغلط، وكاين الناس اللي زادت كما نقولوا تبعت مجرى المياه وحبت تعكرها في بصورتي انا، وين انا ما jamais كان عندي مشكل مع اتحاد الحراش ولا نادي اتحاد الحراش. اتحاد الحراش لعبت فيه عام خيالي اللي ما ننساش، حيبقى لي في راسي ويبقى لي في التاريخ. هذه وحده. والفريق هذا كي جيتو بالنية وخدمت فيه بالصفا وبالنيه وكملت فيه بالنيه، malgré كانت هضره، كانت منا، mais الحمد لله انا عارف روحي صافي مع ربي. كاينه حاجة وين الانصار بالك زعفوا عليا، بالك ما فهمونيش، بالك فهموني غلط، بالك كان اللي غلطهم. l'essentiel انا النهار اللي déclarيت ورحت la télé، اول حاجة غلطه، اول حاجة باش نبداوها، باش نكون صريح معاكم، ما نكذب، ما عندي على واش نكذب، ما عندي على من راح نخاف. الغلطة الاولى نهار اللي رحت، هذه الغلطة الاولى، normalement ما نروحش. هذه غلط درتها. رحت كنت مع les nerfs، مع الصدمة تاع l'accession. رحت لنا كيما كنتوا عايشين نتوما، كيما تصدمتوا نتوما، بالك تصدمت انا كيفكم اكثر منكم، خاطر انا كنت فيها في الداخل تاعها. سما انا كنت نقدر ندير، بالك نتوما كنتوا في ال tribune ما تقدروش ديروا، بصح انا كنت نقدر ندير. الله غالب، هذاك واش كتب ربي، غلطنا اكل، بالك هضرنا هضرات اللي normalement ما يتهضروا. انا لاعب كره قدم خاوتي. دوك انا نروح la télé مانيش راح نهضر en tant que supporter تاع اتحاد الحراش، نهضر لاعب، bien sûr حنكون سياسي. اول الاحداث اللي صرات في الماتش تاعنا وكلش كامل حكيتهم، mais الصحافة ما حبوش فوتوهم واش حابين. l'essentiel انا واش دوكا واش حبيت نقول لكم درك، انا جيت الاتحاد الحراش عندي نيه صافية باش نعاون الفريق هذا، وانا كانت عندي عروض وكانت عندي كذا، بصح انا خيرت اتحاد الحراش parce que انا باغي نكملو. انا راني حاب نكمل معاكم اللي بديناه العام اللي فات، وماذا بيا سنة ان شاء الله نفرحوا كامل ب accession وما يكون والو، ان شاء الله ما يكون غير الخير. وانا jamais كان عندي مشكل مع اتحاد الحراش، كان عندي مع ال président، à part ça ما عندي مع حتى واحد. السلام عليكم.